السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير. في انستغرام خليت لكم سؤال على العملات اللي باغيين ندير لهم تحليل. الجواب ديالكم كان بحال هكا. بزاف ديال العملات اللي خليتو ليا تنشوف بان ما غاديش يكون عندهم مستقبل في هذا ال bull market اللي جاي. نقدر نقول بان 90% ديال العملات اللي حطيتو ليا صراحة ما تستاهلوش اصلا تحليل. وكاين جزء واحد اخر العملات اللي خليتو اللي déjà تنظن بان YouTubers هضروا عليه، ال YouTubers الامريكيين خاصه، وعطاو تحليلات مزيانه عليه. اذا لا داعي نبقاو نكرروا هادشي، بامكانكم تمشيو للقناة ديال اي امريكي وتشوفوهم، ما نضيعوش فيهم الوقت. مثال بحال دابا Sui مزيانه، Sui خصها تحليل وخصها متابعه ديما. Do Kwon غادي نشوف من بعد GLMR RRC Big Time. واحد القضية بغيتكم مع الاخوة تسطروا عليها، فملي تنسولكم على عمله اللي باغي تحلل، من الافضل الاخوان خليو لي عمله وحده. كاين اللي تلقاه كاتب 3 4 5، فشوية ديال العقلانية هنا بانه من المستحيل الا حللت لك انت 3 4 5 وواحد اخر بحالك ولا غير ثلاثة بحالك، هذاك الفيديو غادي ياخذ ساعة ديال الوقت. والمشكلة بانهم عملات مضى عليهم الدهر، ما تحتاجوش اصلا تحاليل. شوفوا مثلا Ondo، Telos، Sui. Sui هي العملة اللي ترددت اكثر من ثلاثة المرات تنظن، اذا هي اللي تستحق عليها تحليل، فهمنا؟ بحال دابا هذا الاخ ريان عاوتاني هنا مخلي واحد جوج ثلاثة ديال العملات، مهدي ثلاثة ديال العملات، ومنهم مثلا Arbitrum. Arbitrum صديقي مضى عليها الدهر، ما محتاجينش نهضروا عليها. Near Protocol مضى عليه الدهر. شنو اخر كاين هنا؟ Atlas Navy ممكن، ميتشي هذه عملة الميم، لا BI زيد هنايا كاين Sui عاوتاني، IDX عاوتاني واحد كاتب جوج عملات، Arweave مولاي بلال. Arweave عمله مضى عليها الدهر حتى هي، واخا من العملات القوية بزاف، لكن كيف ما تتعرف هاد العملة عندها دعم ديال CryptoPanther، فهمتيني؟ يعني مبليه انا واحد ال hype ولا واحد ال community فقط. واش مازال فيها الفلوس؟ oui فيها الفلوس، فيها الفلوس، لكن كاينين مشاريع صديقي اللي تقدر تحقق بهم ارباح فايته هاد الشيء اخاي. واش داك ال Sui باقي فيها ما يدار؟ من طبيعة الحال الاخ محمد تيسولنا هنا على العملة ديال ال Sui واش فيها ما يدار. ال live اللي درت لكم البارح ولا البارح جبدنا هذا الموضوع، قلت لكم Sui بحال شي train خرج من كازابلانكا وغادي لطنجه. هو اصلا حرق ديك المرحلة ديال من كازا حتى نقولوا العرائش، okay، mais مازال من العرائش حتى لطنجه عندك تما واحد 80 كيلومتر. هذا هو التعبير المجازي ديال هذا ديال القطار ديال Sui مثلا. يعني انت ضاعت عليك ال pump الكبيرة كيف ما هضرت عليكم في ال live، ضاعت عليك من ديك الصفر ولا كدا حتى لدابا 2 دولار، لكن ماشي مشكل، مازال ال train ما وصلش لطنجه. يعني انت تقدر تطلع في العرايش وتهبط في طنجه. القضية اللي خصك ديرها هي بان تسنى واحد الوقيته مزيانه للدخول، ولا تسنى البداية ديال ال bull market وتعاود تدخل فيها، واخا تدخل فيها حتى ب2 دولار ماشي مشكل. فانت الا كنتي غتبيع الهدف ديالك في 4 دولار يعني double فلوسك، صافي التزم بهذاك العهد وخرج منه وما تبقاش تزيد تسنى. هذه هي الطريقة السليمة ديال التعامل مع هذه العملات اللي اصلا وصل لواحد big market cap. مثلا Sui غادي نشرح لك بال détail. نمشيو صديقي ل Sui، تفهمنا؟ ها هي Sui دابا وصلت ل 20، يعني راه حنا تنهضروا على طلعت لل top 20، راه ما ساهلاش، وبواحد ال market cap ديال 5 بليون. قلت لكم على بان دخلت فيها في الحضيض وعاود قلبت الفلوس، بعتها، خرجت بالارباح وخليت ال moon bag، وعاودت رجعت هنايا وعاودت هززت في هذه المناطق هذه، ودابا اصلا في ارباح كبيره. يعني اصلا بغيت نبيع وما نتسناش ال bull market، فراه ساعتها سالات بالنسبة ليا. لكن انت نهضروا عليك انت دابا، انت في هاد ال one month الاخر جيتي هنا كانت هي في 1.50 مثلا، وراه شفناها طلعات حتى 2 دولار والصف. من طبيعة الحال 2 دولار هنا ما كانش خصك تشريها، تسنى بحال هاد المناطق. دابا هي 1 دولار 80. شوف الا باغي تشري انت Sui دابا والهدف ديالك ال bull market، فانت ما تيهمكش طلعات هبطات، غادي تشري واحد 1000 دولار 2000 دولار اللي بجيبك وغادي تنساها في ال bull market اللي كيدير في 4 5 6 على حسب ال target اللي غادي نحددوه ان شاء الله. كنتي شوية عزيز عليك تشري الرخاء، فتسنى تسنى واحد شي شوية اللي تقدر طيح واحد ال niveau ات ديال 1 دولار 17 1 32 الا طرا شي انهيار في السوق، فهمنا؟ يعني انت ما زقلتي ديك الضربة الكبيرة ديال 0 فاصلة يا اكثر 2 دولار، ولكن مازال عندك مثلا دولار 50، دولار 60، حتى لديك 4 5 دولار مثلا، راه كاين الارباح تما. يقدروا دابا شحال من واحد يسمع يقول non، انا هادشي قليل عليا، شحال غادي نربح 2000 دولار؟ شوف، 2000 3000 دولار 100% في الجيب ديالك احسن ما تمشي لديك الوهم ديال ال meme coins اللي تيبيعوا لكم، دخل في هادي بدولار غادي تخرج مليونير. داكشي جاري به العمل، لكن راه غير 1.1% هو اللي تيشوف ديك السيناريوهات، و probably انت ما غاديش تكون واحد منهم. اذا حاجة مضمونه احسن من حاجة في الهواء. شوفوا شي عملات اخرين. هنا تنشوفوا اسماعيل من الناس اللي تيسمعوا الهضره، هضر على سيروس. هنا جي بي تا هو هضر على السي. هادو فهموا الموضوع ومشاو شافوا عملات اللي عندهم واحد الحظوظ كبيره. زانك اي اي، هادي خصني ندير لك عليها تحليل شوية في فيديو à part. سيغما، بان ليك في سيلو؟ سيلو تنظن هضرت عليها. ديجن، كاسبا، هذا دابا هنا تيهضر على كاسبا. كاسبا صديقي ولا قصبه، حتى هي بالنسبة لي مر عليها الدهر، وكاسبا اصلا كان هي ال hype صافي، ماشي شي حاجه، والناس اللي كلاو فيها الفلوس كلاو فيها الفلوس في الاول وسالينا. اما انت جيتي دابا العرس معطال مولاي، سالا ديك الدجاج مشرمال وضربوه وخلاو لك هذيك العظام، شي كاس ديال فانتا، هادشي اللي طرا. شوفها مولاي الصديق هنا 20 boom طلعات حتى ل 0.20. ال market cap ديالها 3 billions، ماشي شي market cap كبيره، ماشي شي market cap كبيره، يعني مازال عندها ما دير. نشوفوا هنايا المارشيات فين داخله البنك. اذا ما كايناش باينانس وما كايناش في الاخرى كوين بيس. الا دخلت الباينانس ولا كوين بيس راه غادي تشوف واحد بلاتي نتاكد حيت انا ما بقيتش عاقل. اورانج، شوف، non، ما كايناش. الا دخلت لوحده من هاد المنصات هادو تقدر تشوف واحد ال pump، تقدر. لكن بالنسبة لي انا دابا كاسبا فيها بزاف ديال الخواض، وتا ال influencers اللي هضروا عليها بحال هذاك سميتو ديك الميريكاني مازال صغير، فيهم الخواض بزاف. اذا بالنسبة لي non. اذا اصدقائي رجعوا للموضوع. فعلى ما شفت انا هاد العملات اللي عطيتوني، عطيت البال بانكم مازال ما بغيتوش تفهموا الطريقة ديال البحث السليمة على العملات وكيفاش تحققوا ارباح. شوفوا اولا البيتكوين اليوم لاعب في 66.507. الا تفكرتوا معايا في الفيديو السابق فقلت لكم كاين two key levels اللي تي غادي ديماريو ال bull market. كاين ال key ديال 70,000 اللي هو هنايا على حساب ال futures اللي لعابين، وكاين ال key تاني point هو 72 مليون، ماشي 74، لا، الاغلبية لاعبينها ال futures على 72. هنا في 70 مليون عندنا 5 billion point 85 مليون على المحك، وهنا كاينه واحد 5 بليون واحدة اخرى، يعني تنهضروا على واحد 10 بليون، 10 بليون لاعبين ما بين هاد جوج نيفوات. في 74 ما كاين والو. اذا كلشي تيتضارب على هاد النيفوات هادو، يعني هادو راه key point ديال ال crypto market باش تشوف واحد ال parabolic upside، تسناهم ويديكم عليهم. علاش تشوف البيتكوين تيطلع ديما تيضرب هنا في 69.500 وتيعاود يهبط، تيعاود يهبط ويعاود يطلع ويعاود يلعب، فهمنا؟ اذا الاصدقاء الطريقة ديالكم لحد الان مازال ماشي efficace باش تلقاو العملات. هضرنا المرة اللي فاتت على سواء وعلى l'écosystème ديالها، تلقاهم انت تما يحققوا لك ارباح. ابتوس على ما شفت هاد الايامات فراه هي بدات تتحرك، وحتى TVL وحتى كلشي اللي فيها بدا تيتحرك. اذا ابتوس تقدر تكون مجال ليكم اللي ضيعوا الفرصة ديال ابتوس من الاول يحققوا فيها ارباح. شوفوا ال chart ديال، حنا عارفين نفس l'équipe متفارق، bla bla bla، ديك القصه. 2022 هنا كانت في 3 دولار. هنا مولاي انت اصلا زقلتي هاد الفرصة وضاعت لك ومشات لك، لان من 3 دولار حتى لهنا 17 ولا 18 راك جمعتي فليسات. ضاعت ماشي مشكل، عاودات هبطات. الاغلبية اللي كانوا تيعرفوها كانوا هنا négatif، لا نهارات كذا، شي normal خصك تعرفو. Token generation event، والناس اللي تيبيعوا تيخرجوا فلوسهم، حيت ماشي كلشي بحالك تيتزوج بشي عمله تيبقى يحلم. لا، الناس راه هنا باغيين يديروا الفلوس. عاودات عاوتاني طلعات، ضاعت عليكم ال pump، عاوتاني عاودات هبطات هنايا. هادشي تنهضروا عليه راه في شهر 8 اللي فات، راه ماشي بزاف، شهرين 3 شهور صديقي. فين كنتو؟ فين ضيعتوا الفرصه؟ حنا تنلعبوا هنا في 10 9 11، راه من لهنا لهنا ماشي شي حاجه، راه واحد small pump ديال ال money، ها هي طلعات، فهمنا؟ mais نقولوا بان انت صافي ابتوس هربات لك، ما بقيتيش باغيها، ما بقيتيش محتاجه، انت باغي تربح الفلوس كثر، فصديقي غادي تتبع نفس ال système. خصك تمشي لل ecosystem ديالها، حيت هذه layer 1، وغادي تشوف العملات وداكشي اللي تتبنى من تحت منها، ومن تما غادير واحد ال analysis للعملات ديالها ولا ال projets اللي كاينين فيها، وغتعزل اللي تيصلح ليك. نسهل عليك المأمورية مولاي. نشوفوا ابتوس. ابتوس total value locked، يعني TVL، عندها 889 مليون، ال volume ديالها 37 مليون، شي حاجة مزيانه. Total raised، ابتوس price، blah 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 blah، FDVs 11 billions. هادي راه عمله صحيحه وغتكون من اللعابه الكبار في هاد ال bull market. Mais mister انستغرام اللي ما باغيش يسمع الهضره، مازال ما بغاش يفهم. نسهلوا عليك، حنا هنا عندنا واحد ال projets اللي كاينين في ابتوس. كيف ما قلت لكم فيديوهات واحد اخرين، فمن المشاريع اللي خصك ديما تركز عليهم انت في اي layer 1 شنو هو؟ ال DEXs. لا، مثلا غنمشيو لهذا ال DEX هذا اللي هو مكلاسي هنا 6، سولانا فاينانس. ضرب معايا مولاي ونشوفو هنا. دابا طايحة واحد 4.98، لكن الا شفنا في long term راه 7%، 61% مولاي. شوف معايا هادي ايكو لاندين، وشوف صديقي شحال ديال ال excess هنايا. فين كنتي انت؟ فين دابا نتوما؟ بزاف منكم هادي راه شهرين تيسولوني على ابتوس، لكن حتى واحد ما مشى شاف شنو كاين داخل ابتوس في ال ecosystem. يعني هاد العملات اللي تتشوفهم انت كاملين هنا في ابتوس، شوف ديال الارباح اللي كنت تحقق. ومولاي صديقي، الاخوه، انا ما فهمتش كيفاش نوصل لكم هاد المعلومات، فهمتي؟ راه شي نهار انا الا درت شي دوره تدريبية ولقيت الوقت، راه هادشي اللي بغي نفهمكم. عندك هادشي وعندك القضية ديال البيع، ما تبقاش متعلق بالعمله، لان كل نهار توصلوني 20 message: دخلت ب 50 ربحت 500، دابا ولات zéro. هادشي راه تيعصب، فهمتي؟ هكاك راك ما غاديش تمشي بعيد وغادي يطرالك واحد ال burn out، بحال ياسين مواي تاي اللي كتب ليا في privé هادي شي شهر، قال لي: اخويا دابا تنعاني واحد ال burn out وصافي خرجت من الكريبتو. للاسف هو راه ال défaut ماشي في كريبتو، هو راه ال défaut هو ما فاهمش ال concept ولا ما لقاش اللي فهمو ال concept. وانتم راه عارفين ادرى مني بيوتيوب المغربي على كريبتو، راه التخربيق. المهم دابا هنا مولاي انت هادو كاملين فقط بالدراية ديالك ديال العملة بحال ابتوس، راه كون كنتي تعرف تقلب راه هادو كاملين كانوا يكونوا في جيبك كاملين. شوف مولاي هنا 32، 44، 32، هادي راه بزاف. هاد ايكو لاندين، تخيل معايا، تخيل معايا، 32، 61، 54، كلشي كلشي ارباح، كلشي ارباح، كلشي ارباح. يلا زيد معايا. يعني انت كنتي واحد 5000 دولار دخلتي بها في ال ecosystem ديال ابتوس، كنتي على الاقل دابا غادي تكون عندك واحد 120 مليون د الارباح. يلا زيد معاه. شكون بحالك اصاحبي؟ مازال حتى ما بداش ال bull market، يعني خرجتي فلوسك وخرجتي الارباح وعاودي investiti ودرتي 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 العجب المعجب. واش فهمتي الفرق ما بينك وما بين واحد اخر فاهم وانت داخل غير عشوائي الكريبتو؟ راه هذه هي العشوائيه، والعشوائيه راه ما عندهاش حكامه مولاي. المهم خلينا في الموضوع. هذا واحد ال DEX دابا اللي غادي يكون في ابتوس ولا راه déjà كاين، يعني بحال اللي تدخل بانكيك سواب BNB ولا راديوم في سولانا، فهمنا؟ واخا دار واحد 61 ديال ال upside، لكن مازال صغير، لان هنا تنهضروا على واحد 78 مليون، ماشي شي حاجه، داكشي مازال صغير. وبلا ما نكثروا نهضروا على هادو كاملين، ناخذوا هاد سلانا ولا سيانا فاينانس. انت ملي غتلقى مشروع بحال هكا DEX في شي layer 1، فخصك تمشي تشوف TVL ديالو هو اول حاجه. هنا TVL عندنا واحد 80 مليون locked، هذا شي حاجة مزيانه، كاين واحد l'intérêt، كاين واحد l'intérêt. شوف شحال ديال ال fees تيربحوا، 3.57 مليون. يعني هو بالمقارنة الا قارنتيه مع منصات راه غيبان لك لا شيء، لكن ما تنساش هذه راه عمله ناشئه، وهذا يلاه ال bull market الاول ديالها ومازال تيطوروا في راسهم. اذا هذا شيء مزيان. ملي تتشوف بحال هاد ال DEXs ولا اي عمله ولا اي مشروع تحت ال layer 1، فخصك تمشي ضروري تشوف ال allocations ديالو باش تعرف الوقيته ديال buy the rumor، sell the news. وكيف ما قلت لكم مرارا وتكرارا، buy the rumor، sell the news، هذاك وقيته ديالك انت باش تبيع وتشري وتقلب وتشقلب، فهمنا؟ اذا هنا تنشوفوا ال airdrops، ال ecosystem، ال protocol team، ال marketing ديالها، ال fair launch، bla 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 bla. اللي ما فهمش هادشي كتب لي في ال comment من تحت وندير لكم واحد الشرح بسيط في تويتر باش يكون شرح كتابي، ياك؟ هادشي ضروري خصك تعرفو، ضروري خصك تعرفو. علاش خصك تعرفو؟ لانه هو المؤشر اللي غيخليك تعرف الناس السايكولوجي ديالهم فوقاش يبيعوا، حيت هادو اللي جاهم ال airdrop مثلا ولا ال team فوقاش غادي يكون عنده ال unlock ديالو راه غادي يبيع. خصهم team مثلا غادي financer ال projet ديالو، اذا غادي يبيعوا، ضروري خصك يبيعوا. 15% هي هنا غادي يبيعوا. انت هنا sell the news، خرج بحالك، تفهمنا؟ عاوتاني صحاب ال airdrop اللي عندهم 20% وال unlock غادي يطلقوا لهم 1.59، خصك تعرف الوقيته ديالو. علاش؟ باش هما راه غادي يبيعوا، 100% غادي يبيعوا. واش هو يبقى مهولديلك؟ لا، ما غيهولديش. هو ال airdrop جاه فابور، اذا انت في ديك النهار liquider واحد 10% وخرج قبل منهم هما، ماشي حتى النهار ديال ال airdrop، تفاهمنا؟ نزيدو اخويا نهبطو شي شويه. فين كنا؟ كنا هنايا. okay، هنا بال détail تنعرفو فوقاش غادي يكون unlock وشحال. بحال دابا ال airdrop sale عندهم 200 مليون عمله اللي هي 20% ديالهم غادي تلاح. linear unlock 2 years، يعني الناس اللي جاهم ال airdrop راه عامين وهما تيجيوهم هاد العملات، يعني ديك العامين اللي المدة زمنية غتكون token generation event ولا ال cliff غادي يكون كل نهار ولا سيمانه ولا شهر، راه غادي يكون واحد ال pressure ديال ال sell. وهنا ال ecosystem، protocol، ركز لي على ال team تاعهم عندهم عامين، وركز لي على ال marketing تاعهم. هادشي كامل خصك تعرفو قبل ما تجي تدخل نتايا في عمله وتشريها. هنا ال unlock حنا في 6 round، 12% من ال total supply، 53% من ال market cap. next غادي يكون في 6 نوفمبر 2024، يعني مازال 13 نهار غادي يكون. sell the news امولاي. انا عارف ان هادشي دابا بالزربه ويقدر ما يدخلش لتا شي واحدين في راسهم، لكن ما يمكنش ندير لك انا واحد الشرح تفصيلي ممل، لا راه ياخذ ليا واحد الساعة ونص ديال الهضرة بواحد l'énergie اللي ما عنديش دابا حاليا. اذا نديرو مثال بسيط. قلنا هضرنا على Serena Finance، نجيو نشوفوها في CoinMarketCap. ال market cap دابا يلا 12 مليون، يعني هذه واحد small market cap. ال cap مولاي تكون في ديك 10 مليون راه هي تتكون healthy، يعني سليمه. ما تمشيش عاوتاني شي layer 1 وتقلب على شي حاجة اللي فيها 100 دولار، هذيك بحال والو. نهار بغيتي تلعبها لعبها، يقدر يكون عندك الزهر بان انت دخلتي وهي الله بواحد 1 مليون دولار ولا 100,000، يعني 100 مليون، وضربت لك 5 بليون، تما راك كتخرج مليونير، ما فيهاش اللعب. لكن كاين ال risque بالنسبة للناس اللي عندهم فلوس زايدة ما مسوقينش، لعبها من عندي، لان شي مرات انا تندخل في عمله، في projet تحت ال layer 1. مثال، نقولوا بانني زلت مشروع صغير مثلا، هاد Liquidswap اللي مثلا نديرو بانه عنده غير واحد 100 مليون يلا في ال market cap ديالو، ولحت فيه واحد 10000 دولار، ومن بعد هاد Liquidswap مشى ل 50، مشى يا ربي 1 بليون، فراه غادي نخرج بواحد الاموال اللي ما يمكنش تخيلها، حققت ارباح كبيرة بزاف. هادشي جاري به العمل، جاري به العمل، يعني انت خصك تعرف وتقلب. رجعوا ل Serena Finance، قلنا بان عندها 12 مليون في ال market cap. هنا بدات ب 2024 شهر 6، ماشي بزاف، طلعت. 0.065. عاودت هبطات. علاش في نظرك هبطات؟ لان كاين داكشي ديال ال release ديال ال coins. ها buy the rumor، sell the news. يعني هنا مولاي انت كان خصك تكون عارف هذا ال event هذا وتتسناه باش تشري، لان انت هنا راك وليتي احسن من هادو اللي دخلوا هنا. هذا راه شراها في 0.04 صاحبي، انت جيتي هنايا في ديك sell the rumors ولا buy the news وشريتيها ب 0.02، راه انت احسن منه واخا جيتي معطل، غير انت ما كنتيش عارف هادشي وصافي. عاودت طلعت بك من 0.029 حتى لهنا 0.6، انت راك déjà رابح. غادي نديرو واحد العملية حسابيه بالخشيبات. نديرو عملية حسابيه هنا بالخشيبات للدراري باش يتفهموا. دير معايا، انت دخلتي ب 1000 دولار، قسمها على 0.0، نديرو حنا ثلاثة ماشي تا جوج، شحال جاتك هاد النمرة؟ نضربوها في 0.06، خرجتي نتايا هنايا ب2000 دولار، يعني دخلتي ب1000 خرجتي ب2000. هذا باش واحد يقول لي 2000 انا ما عندي ما ندير بها. حبس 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 تما، انت راه مازال تنهضروا على 12 مليون، 12 مليون ماشي شي حاجه. اذا حيد انت ديك ال1000 ديال الربح وخلي 1000 ديال راس مالك، ولا راس مالك 1000 دولار خرجوا وخلي ديك ال1000 دولار ديال الربح، ياك؟ ها هي 1000 دولار دابا انت تتحكرها. سير معلم، غادي نديرو ديك ال1000 دولار وغادي نمشيو هنا the coin perspective، ياك؟ غادي نديرو سيانا Finance وغادي نديرو على ال market cap ديال جو، فهمنا؟ اللي هي 120 مليون، ماشي شي حاجه. راه ما قلنا لكش هنا مشينا لشي نمره كبيره، هنا راه واحد 867، عندك يسحب لك شي حاجه. هادشي راه جاري به العمل وغادي تشوفو. اذا غادي يكون الثمن ديالها 0.49، 0.49. بلاتي باش تفهم، انت قلنا شريتي هنا وبعتي هنا، نديرو بانك كنتي رجعتي هنا 0.04، ياك؟ عاوتاني نديرو لك داكشي بالخشيبات، 1000 درهم، 1000 اورو مقسومة على 0.04، شحال شريتي من عملة؟ 250، 25,000 عملة، ياك؟ غادي نضربوها في 0.49، راه تتهضر على 12 مليون و 250 دولار. من 1000 دولار اللي دخلتي فيها راك خرجتي ب 12. وحنا دابا هنا راه تنهضروا على مشات ل 120 مليون. ما تنساش هذا راه DEX كاين في سميتو في ابتوس اللي هي عمله قويه. نديرو مثلا مشات الراديوم 677 مليون، راه وصلت ل 2.77 دولار. واش غادي تمشي لهاد النمره؟ ما نعرف، انا بالنسبة لي لا اظن هذا، لكن حنا نديرو في حالات بان ابتوس خرجت شي حاجة ومشات. اذا شحال قلنا قبيلة بان غادي يكون عندك من عمله؟ 25 الف عمله. لا، نديرو هنا 25، 1، 2، 3، راه 69 K، قول 70 مليون. نتاع هاد 70 مليون مولاي الصديق راك درتيها ب 1000 دولار وما خسرتي تا ريال، تا هذيك ال 1000 دولار ديالك راه déjà رجعتيها. انا قلت لك لعب 1000 دولار اللي هي ربح، اما الا درتي 2000 دولار كاملة يعني راه غادي يكون عندك واحد 50,000 عمله اللي انت تتهضر على 138 مليون. واش هادشي تيدخل لكم الراس الاصدقاء ولا لا؟ واش فهمتي علاش واحد جالس يدير الفلوس وانت جالس تما متبع ليا ال VIP ديال ديك الدراري المغاربة تينصبوا عليك، دخل معنا ال giveaway؟ صافي، هذاك الشيء راه طلع ليا في راسي، راه نبقى نعطيهم direct في يوتيوب. ما بغاوش يجمعوا راسهم، ولكن حتى نتوما ال défaut فيكم نتوما. اش من giveaway، اش من تخربيق ولا 50 دولار تيخربق عليك اصاحبي. راه خصك تفهم الطريقة ديال البحث اصاحبي، وكيفاش تلقى العملات وكيفاش investir فيهم وتفهم هاد المعطيات كاملين. شوف، راه بامكاني نشدك في اسبوع ردك ناضي تطير في كريبتو، اللي في مده ديال 3 شهور ولا في هذا ال bull market غادي تخرج بهاد الفلوس، غادي تخرج بجيبك عامر 250، 300 مليون. لكن للاسف الدراري باغيين ديك السهوله، ديك التخربيق العملات اللي تتصيفطوا ليا في انستغرام. دابا هاد السيناريو انا راه دايرو اصاحبي، راه دايرو في سوي، دايرو في ابتوس، ودايرو في عملات وحده اخرين ما هضرتش عليهم. انت دير معايا كل عمله خارج بها انت بهذا الشيء في جيبك. وراه سالا ال bull market، راك عندك 1 مليون دولار في جيبك اصاحبي، ما درتي فيها والو، فقط لعبتي هادكي. تفهمنا؟ نشوفو Trader Joe مثلا. فين هو Trader Joe؟ Trader Joe باش يخرج ليا، ما عرفت علاش. نديرو شي Jupiter. No، Jupiter بزاف. No، Jupiter مثلا وصل 1 بليون، لانه هو ال DEX الكبير اللي كاين في سولانا. تنظنش انا هذه Sionna Finance تمشي، لكن راه ماشي مستحيل، راه تنقولها ونعاودها، راه ماشي مستحيل، ماشي مستحيل، كلشي جايز. هنا راه تنهضروا على 275 K احبيبي. اشوف راك بديتي ب 1000 دولار وغنرجعوها هنا غير ديك 1000 دولار باش ما تقولش حد، يعني راه عنده 37. يعني تخيل انت معايا من 1000 دولار راك خارج ب 137 مليون، 137 مليون. شحال من واحد فيكم غادي تبدل ليه حياته؟ وهذا الشيء راه هضرنا على مشروع واحد، مشروع واحد. اجي نشوفوا هذا Echo Lending. شوف لي مولاي الصديق هادشي اللي زقلتوه نتوما. دابا يجي لي شي واحد في ال comment يكتب لي علاش ما قلتيها لناش قبل. ما يمكنش انا نبقى تنعطيك داكشي، فهمتي؟ انت خصك غادي تيخرج. Oui، كايناش كاع هنا باش تعرف بان هاد المشاريع راه مازال ما تيهضروش عليهم. اجي نديرو ايكو شي مولاي، هادشي راه مازال ما كاينش، راه الناس ما عارفينوش اصلا. انا تنوري لك هنايا وانت ما شايفوش وبنادم ما تيهضرلكش عليه. ها انت شوف شحال المشروع عندك هنايا، عندك staking. Staking انا ما ننصحكش تمشي بزاف لل staking. الا غتمشي لشي حاجة ديال ال lending، فهمنا؟ وغادي تمشي لل DEXs، ديما عقل عليهم، وهما هنا راه هاضرين على راسهم. شوف هاد ال DEX ضارب 61%، وشوف ال lending شحال ضاربه، راه هما اكبر ضربات عندهم هنا. راه هي الهضرة اللي تنقول لكم ديما. من بعد تشوف اللي موراهم شكون اللي دايرين ال upside. Liquid staking حتى هي عندها واحد 44%. موراها شنو كاين؟ كاينه هادي lending، نفس القضيه، lending. شوف هنا شحال ديال ال upside اللي ضيعتي عليك نتايا. فدير معايا انت ثلاثة المشاريع هنا كون حققتي فيهم هذا ال plan اللي قلت لك، فين غتكون دابا؟ فين غادي تكون انت دابا؟ تزيتي في بلاصة اخرى. اذا هاد العملات الاصدقاء اللي تتصيفطوا لي هنايا وهاد التفاهات انا ما غاديش يوصلوك هادشي اللي تنقول لك انايا، راك ما غاديش تشوفهم، غتشوفهم بالطريقة اللي هضرت معاك بها. فما نضيع الوقت انا نبقى نحلل لك عملات اللي ما غيديوك حتى بلاصه، من الاحسن هو ديك الطريقه، ونتمنى تكونوا فهمتوها. السلام عليكم.